السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم غادي نشارك معكم هذه الحلوة الزمن الجميل ديال زمان، صابلي ساهل ورخيص، ما فيش بزاف تاع المكونات. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا جوج بيضات، اللي بغى يضاعف المكونات يضاعفهم. جوج بيضات، نصف كأس ديال السكر او كأس الا ربع، انا درت نصف كأس ديال السكر. غندير جوج اكياس ديال زهرة البرتقال. غادي نخلط مزيان هذا الخليط حتى يذوب ليا السكر مزيان، حتى نحس بالخليط بدا كيبيض. مع التحريك غنضيف هنا كأس ديال الزيت. انا هنايا الكأس باش كنعمر ديال اتاي او كأس ديال العنبه. غادي نخلط مزيان. عندي قشرة ديال حامضه، قبصه ملح، حامضه حكيتها غادي نستعمل القشرة ديالها. صراحة دغيا كيوجد هاد الصابلي هذا في اخر لحظة نصايبوه. اللي بغى يدير في المكونات يضعفهم باش يجيه كتير. غنضيف هنايا نصف كأس ديال الكوك. عندي هنا البودر ديال اللوز، هذه غير اختيارية، يمكن لينا نديرو بلاصة اللوز الزنجلان محمر ومطحون. غنضيف الكأس الاول ديال الدقيق، غندير يدي احسن، وغادي نضيف خميره وحده على وزن 8 غرام، وغنضيف الكأس الثاني ديال الدقيق. هنا غنزيد مازال الدقيق، غنضيف الكأس الثالث. غادي نضيف نصف كأس ديال الدقيق حتى نشوف واش غيتشرب. من بعد غادي نكمل الكأس كامل، نشوف العجين واش غيجمع ليا. دابا غادي نضيف نصف كأس اللي بقى. هنا العجينة مازال كتلاصق، غادي نضيف نصف كأس ديال الدقيق. هنا من بعد ما جمعت العجين، انا دخلت لهاد العجينة 5 كؤوس ديال الدقيق على حسب نوعية الدقيق اللي عندكم. انا عندي الدقيق ما كيتشربش دغيا، كل واحد والنوعيه الدقيق ديالو. غادي نقسم العجين على جوج، النصف غادي نديرو في السلوفان وغادي نحطو جانبا، والنصف الاخر غادي نسرحو بين الساشيه وغادي نسرحو. عندي هاد القطاعه هادي او هاد الطابع simple هذا، نديرو فيهم اشكال. عجينه وحده نخرجوا فيها بزاف ديال الاشكال. هنا غادي نسرح العجينة الثانية، كنسرحها ما بين الساشيه او ما بين البلاستيكه باش تجيني العجينة ما يتلاصقش ليا مع سطح العمل، وتجيني حتى سهلة باش الا غنهزها تجيني سهلة. دابا غادي نقطع بهادو واحد فيهم، لهذا حتى تكوني ساليتي كاع من شقاك غادي تصايبيه. زعما ساهل، ما فيش بزاف ديال التماره وما فيش بزاف ديال المكونات، دغيا كيوجد. الفران راه شعل عليه، خاص يكون سخون. غادي نكمل بهاد الشكيله هذه. وهاد العجينة حتى هي غادي نجمعها وغادي نسرحها الثانية ونقطعها، ندير فيها شكل اخر. هذا ما غاديش ندير ليه البيض، غادي نخليه simple، غادي ندهنو بصفر بيضة. وملي غادي نسالي من الدهين ديال البيض نقدر ندير ليه اللوز effilé او اللوز مهرمش او الزنجلان اللي متوفر عندنا في الدار. انا غندير ليه شوية ديال اللوز مهرمش او زنجلان ابيض حتى هو كيجي معاه. حلوة سهلة بسيطة. وغادي ندوز لهذا الشكل هذا. انا راني درت جوج ديال العجينات، غنكمل هذه من بعد غنزيد واحدة اخرى. عواشركم مباركة. الناس اللي وصلوا لهنايا شكرا لكم بزاف، الله يخليكم. ما تنساونيش ديروا لي like واشتراك في القناة فضلا وليس امرا. هنا غادي ندير اللوز effilé، اللهم يتقبل منا الصيام والقيام يا رب العالمين. وهنا غادي نسرح العجينة. هذه العجينة الثانية غندير ليها، غادي نقطع بهاد القطاعه هذه. وهذا الشكل غادي ندهنو حتى هو بالبيض، وغادي ندير ليه الزنجلان. كندهن البيض كنخليه ينشف ليا، من بعد كنعاود ليه. يمكن لينا ندوزو اي fourchette من فوقه، او نديرو ليه زنجلان او اللوز اللي متوفر. من بعد ما طيبت الصابلي الاولاني درت ليه هنايا الشوكولا، اللوز مهرمش من الفوق. انا صافي كملت العجين، صافي راه طيبت كل شيء. هذا الاولاني اللي هذا ما درتش ليه البيض اللي قلت لكم، هذا راه غادي ندير ليه الشوكولا، درت ليه غير البيض، عفوا اللوز مهرمش، كيجي رائع وزوين بزاف. والنصف الثاني ديال العجين درت ليه شوية ديال الشوكولا. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيجي محمر. العجين راه ما كيجيش لا غليظ لا رقيق. هنا غندير شوكولا وغندير ليها الكركاع من الفوق، راه الفيديو شارح راسو. من عجين واحد نخرجوا فيه اشكال. هنا غير الشوكولا ذوبتها، درت ليها شوية ديال الزبدة صافي بماغي، صافي ذوبتها صافي هي هذيك. ندير ليها نصف ديال الكركاع، جات لذيذة ومقرمشه، احسن صابلي. بغيتو تجربوا راه هي جوج بيضات، زعما ما فيهش بزاف ديال المكونات. والدقيق على حسب النوعية، الجودة ديال الدقيق اللي عندكم. اللي غادي يصايب هاد الحلوة هذه يقدر تدخل ليه 5 الكيسان، 4 الكيسان، على حسب الجودة ديال الدقيق. وبالنسبة للسكر اللي بغى يضيف الكاس كامل ديال السكر يضيفو. هنا الصراحة داك نصف كاس جات الحلاوة هي هذيك. من الاحسن ندير غير نصف كاس ديال السكر، جوج بيضات ونصف كاس ديال السكر. هنا من بعد ما كملت الكمية ديال هاد البسكوي، هنا هما les biscuits ديالي، هما هادو الاشكال اللي صايبت. تبارك الله كتعطي كمية وزوينه لذيذة، الحلوة ديال زمان. الحلوة ديال الطابع ما شاء الله، الريحة ديال الحامض كتكون عاطيه، والمذاق ديال الحامض فاش كناكلوا البسكوي كتبقى ريحه الحامض، عفوا المذاق ديال الحامض وزهرة البرتقال، كيتواتى الحامض والزهر. ايوا هذه هي الكاطو ديالي ديال العيد. اعتذر عن الضجيج، هاد الوقيته كتكون الحركة. اخرى نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. شكرا لكم بزاف على الحضور، خليتكم في امان الله حتى الفيديو جاي ان شاء الله. عواشركم مباركة باش ما تمنيتو يا ربي. الله يخليكم كاملين، خليتكم في امان الله، مع السلامة.